الله بالخير جميعا. اليوم راح أشرح إعادة جدولة التمويل العقاري، إعادة جدولة وليس إعادة التمويل العقاري. إعادة جدولة معناها أن البنك راح يعيد لك جدولة التمويل العقاري بنسبة جديدة، بقسط جديد، بمدة جديدة، وممكن يتوقف عليك الدعم. عشان كذا غالبا البنوك ترفض إعادة الجدولة، وللأسف أنت ما راح تستفيد كثير من هذه الجدولة، فقط راح تستفيد ان الاقساط راح تقل والباقي فائده راح تكون للبنك. فنصيحتي لك اذا عندك تقاعد مبكر او تقاعد نظامي فعندك ثلاث حلول: اما انك تاخذ القسط المرن، او تمويل المتقاعدين، او يكون عندك دخل اضافي يساعدك في توازن دخلك الشهري. هذه الحلول ان شاء الله بتكون مفيده لك، ولا تركز كثير على اعاده جدوله لانه صدقني ما راح يكون بصالحك 100%. فهذه إن شاء الله تكون فيها فائدة للجميع.